ما بدنا كفروا علي. راح اكفر على وقاب علاوي. تعالي. كلام القناة. ما صاير. باي. قبل عوج ودي. حاجي ما راح اتزوجه؟ شنو؟ حاجي ما احمد يتزوجني. شوف الورده. عوفه ولك عوفه. ما تعال حاجي. انا مالي خلقك؟ انا احمد يتزوجني. احمد تريدك بطلت انا. تريدك هي تريدك تقول احمد يتزوجني. لا بطلت ما اتزوج. تريدك تفيدك هاي ولا لا؟ لا. ليش؟ تخبط. يعني بطلت. هسه تفيدك ولا لا؟ هي تريدك تسال عليك. تقول احمد يتزوجني. الك بالعافية. لا الك هي تريد احمد. لا. هي تريدك. نعم جنان. هي جنان زوج احمد. جنان بالترك هي راح ينام يمك. هاي هاي جدك جنان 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 ينام يم جنان. يلا يلا فزع على احمد فزعه. هاي تريد تتزوجه صفق لاحمد صفق لاحمد. يا بطلت. يا بطلت. زواج مبارك. لا بطلت. غنوا له غنوا له احمد. غنوا له راح يخطبها. بعد كلمة. بس تقلي. اي. يا خالد تقلي. هلا. يلا يلا. لو تقدر روح عينك. يلا طبعا. بخت. طفيها طفيها طفيها. امي يدقوا لما يغنوا له. يلا يلا. غني له. يلا يلا. رفيق. تعال كسره والله كافي. ما بدنا كفروا علي. يلا باكر نزف هاي تريد احمد. شفتوها؟ تفتر بالسوق هاي. لا يتزوج جنان. هو ضايج فين ذا باوع؟ لا ما ضايق. بس بعد شلون ضايج؟ ضايج. محمود وحيدر. العبادي ضايج؟ اي ضايج. العبادي يقول ضايج. ايوه ضايج. احمد باكر. باكر القناة مالتي. انا اذا اقد ليت يلا. راح اكفر على وقاب علاوي. تعالي. شو مسوي لك؟ وقلت انا عندي قناة. كلام القناة. يا قناة هاي. باكر. هذا احمد باوع. هو ضايج عمره ما يباوع ضايج. ما ضايج. ضايج. قبل عوج ودي. بابا يغلط عليك بابا. ما على ابوه. انت ضايج مبين من وجهك. لا لا كافي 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 والله كافي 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 كافي. لا اقطع قول اقطع قول اقطع يلا. يلا قول. ما قلت. قول يلا. انا قبل اعظم كلام والله. بس قول. ما اقول. بس بقى هو ضايج. لا ما ضايج. مبين من وجهك ضايج. ما تطلع بابا. اسمع احمد شلون ضايج. ضايج ضايج هو كلش ضايج. لا. العباد عافية خذن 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 ورا خذن ورا العبادي. اشرد العبادي اشرد. ابو احمد اليوم ضايج بس ابو احمد ضايج. يلا قول اقطع يلا. ما اقول. الا تقول يلا. ما اقول. ما سده ما سده العاج. ما اقول والله على فيك. ما سده العاج. ما تنظر. ايه ابغى اصور بيك هيك. صور عاجل. يلا. يحكي بلحيته هو. لا نجيب لانه ضايق. هاي تريد احمد؟ قام يكض الاكياس. قول الا تقول اقطع يلا. ما اقول يلا. الا تقول والله. العاد جواك كسروا علي. لا تكسرها امك كتلك. قول اقطع اقطع وطفي. يلا قول اقطع. قول. هسه بس قول اقطع. ما اقول لا ما اقول. ما يقول اقطع، هو عنده شامة هنا انا بشواربه. اوه ابو براسه شعر. يا عادي. براسه شعر ابو الشعر. قول اقطع واروح انا ما اقول والله. الا تقول. لا عاد انت ضايج. بس بعد من وجه عبالي ضايج ولا؟ لا. قول ضايج. قال خلي جوات حتى يعمل شيء. والله. يلا صفق لاحمد راح يتزوج، صفق لاحمد. هلا هلا. هلا هلا. لا لا على راسك ابو علي. هلا هلا. لا ابو علاوي. هلا هلا. على العظيم قادر تعال. يلا قول اقطع يلا. ما اقول. لا لا تقول. ما اقول. الا تقول. وياكم احمد ضرب التليفون 3 مرات. يلا قول اقطع. ما اقول. قول. ما اقول. قول. ما اقول. ما اقول. اوه ابو عشوار بشيبين بعد ما يتزوج.